علي. ما اشوف صوت، ما سمعه. ها؟ صوت ما سمعه. سمعه. ياهو؟ حيدر؟ سيد حيدر، سيد. شنو حيدر؟ محمد. خايب طيز خرب، اقول لك. يا خربه. خايب خربه هذا بديري. يا ولد يا رب. ياهو؟ راح نجيب له غدا وبطانية. هاي هاي هاي. يا يمه. ها، ايش بيها امك؟ ما يا يمه طيزي. ولك ايش بيه طيزك من ايه وش؟ ولا قام يعديني. ليش ليش؟ ولك والله ما ادري. سوى لك شيء؟ ولك والله ما ادري. هذا حسين البير سوى لك شيء؟ ما ادري. انا علم، انا علمه. ميدو، هسه شلون اصرمك؟ ولك النار كبرت. ها. وعلي جاي احس فيه يوجعني. ليش؟ جاي يوجعني. غير قل لي ليش؟ يوجعني، اذي. كله صوت حسين البير. اقول لك هم قالوا كم بواسير. هنا بواسير. اخ، طلعوا عظم هالطوله. لا لا. والله. لا لا، صدق. والله والله هيك واقف بالعرض. وهذا قال يقرعونه، قال حاله. شلون كان بيض ما عندك. يقول يخرب. ولا خلوا لك فتيله طيزك. آه. والله. لا لا. والله. فتيلة شو قلت لك عليه؟ ترى الفتيلة قلت لك عليه؟ ويلي. الله. الله. الله، صح لسانك ابو جاسم. ولك ما لمني. ما لمني. ما لمني بويا، ما لمني، فطر البطيز ما لمني. ايده ابو جاسم. خربي. كل شو عالي. من تالي ابو علي، من تالي. سودا بويا والله. ابو علي، من تالي. يا سادي. ولك ظلت حشي. ولك يا حشي، طيزك شقوا بسكينه، حطوا سكينه بصرمك. يا يابا، اريد اقوم يا. عمت عينك، وين تقوم؟ وين تولي؟ يا يابا. يا ابويا. يا ابويا. يا ابويا. يا ابويا. يا ابويا. يا ابويا. يا ابويا، انطم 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 يا ابويا. يا يابا. محمد، وقف وقف ابو حسين، اولين زين شوف. عيني، وخر هذا العلم مني. محمد، لا تصير. يا الم يا احمد. ولك علم طيزي. ليش؟ ولك موتني. اه. والزهرة. إيه، محمد كله يلعب الا بخار محمد.